مساء الخير عليكم حبايبي. اليوم حبايبنا نزلت لكم وصفة رائعة. أنا متأكدة راح تحبوها، وصفة البصل المحشي مع دجاج محشي. يعني وصفة هاي من الوصفات كلش طعمها طيب حبايبي. المكونات: نحتاج بصل يكون شوية كبار، بصل أحمر يعني يفضل بهاي الوصفة. ودجاجة طبعا متوسطة الحجم. وهنا عندنا بقدونس، سولري، ورز مصري، والبصل اللي أخذناه من البصل اللي بداخله سويناه. هنا عندنا البهارات: كاري، كمون، كزبرة ناشفة، بقدونس، شوية فلفل أسود، وشوية من بهار جوزة الطيب. وعندنا هنا هاي الخطوة مهمة، انه نحمس الحشوة او نحمس البصل ونضيف وياه معجون الطماطة، وبعدين نضيف باقي المكونات. هنا هاي طبعا ما بيها لحم لانه اساسا بالوصفة دجاجة، فماكو داعي نحط لحم. حطينا دبس الرمان طبعا مثل ما شفتوا، وملح حسب الرغبة، وحطيت سماق، وبعدين ضفت مثل ما شفتوا ملعقة زبدة لأنه هاي الزبدة تنطيها طعام. هنا الدجاجة نحاول نطلع العظم، عظم الصدر، لأنه حتى الصدر يطرى، يعني تعرفون الصدر يصير شوية قاسي ناشف. وهمين حتى نحشيها يعني رز أو حشوة. هنا حطينا شوية زيت زيتون للبايركس، ونحط بيها رز، ما نترسها حتى تاخذ مجال يعني الحشوة اللي بداخلها يوصلها مي وتستوي تصير طرية. بعدين حشيناها بصل حتى لا يطلع الرز برا أو الحشوة. وبعدين نحشي باقي البصل، وهمين ما نمليه حبايبي حتى يبقى مجال انه يدخل له مي ويستوي. اذا نمليه فد مرة بعدين ما راح يستوي زين، ولانه التمن راح ينفش يعني يتكاثر. هنا قسنا كاسة رز مليانة ملي، فراح نقيس كاستين مي، ونحط معجون وشوية كمون وشوية ملح، ونضيفهم يعني البايركس على المكونات. نثقبها هنا حتى تستوي ويدخل لهم مي. بعدين نغطي بورق الألمنيوم وندخله على فرن ساخن. وهنا الفلفلاية هاي تضيف لنا نكهة وطعم. نغطيه وبعدين ندخله على الفرن. وبعدين رجعت أنا حطيت له نص كاسة مي لأنه يعني امتصه. مثل ما شايفين حبايبي بهذا الشكل صار. طبعا ما اقول لكم طعمه رهيب، يعني البصل ماخذ نكهة الدجاج، والدجاج ماخذ نكهة البصل، فشي يعني كلش طيب. مثل ما شايفين حبايبي بهذا الشكل فتحنا الدجاجة من حتى يطلع الداخل مالتها الحشوة. من وصفات المحاشي الرائعة حبايب قلبي. أتمنى تعجبكم وتجربوها حبايبنا، ولا تنسون اشتراككم بالقناة وتواصلكم حتى نتواصل وياكم.